بغى يتزوج بيا واحد مطلق وعنده ولد عنده 4 سنوات وطليقته باقا كتقلب عليه، شنو ندير عافاك؟ وتيش قلب؟ شحال في عمرك يا كريم؟ مالك؟ وعلاش اختي داخله عليها خاسرة ب1-0؟ مالك؟ دابا هي الحياة الزوجية فيها المشاكل، فيها المشاكل، فهمتي؟ فيها العقص، فيها العقص، ياك؟ 70% ديال العقص و30% و10% ديال الايجابي و20% تيو مع من طحتي. هذه هي الحياة الزوجيه، ياك؟ علاش انا غندخل عليها بواحد مطلق وعنده الولاد ومرته باقا تقلب عليه؟ علاش وانت عندك 27 عام؟ ولاش حتى معاه وكتهضري؟ دابا المشكل انا اللي ما فهمتوش، شوفي، الله يرضي عليكم، انا والله ما ضد شي واحد. دابا انا عطيوني عقلكم وتمعنوا في الكلام ديالي، وما كرهتكمش نصحوني، ما ربنا انا نبدل التفكير ديالي. دابا اشنو ذنب وحده تعيش مشاكل انسان فاشل في علاقته الزوجيه؟ دابا ديما المطلق كيدخل المراة الثانية بمشاكله، يعني انتيا باش تدخلي بمشاكلك، فين غتسكني وكيفاش غتفرشي واش غتسافري وفين غتجي وكيفاش غتولدي وفين غتقري وفي كتبداي تخمي في مشاكل اخرى انت ما عندك حتى ذنب فيها. علاش انا نحل الباب ديال هاد المشاكل وانا ماشي شغلي فيها؟ انا نوقف معاك، ماشي نوقف معاك، نأيدك. الا جا عندك راجل قال لك: استاذه العظيمه، انا فشلت في علاقتي الزوجية الاولى، ما عندك حتى دخل فيها، نصيب هذيك المراة وولدها كيوصلهم، سالات القصه. انا وياك الحياة ديالنا غيكونوا فيها مشاكل، بيني وبينك، بيني وبينك، سالات القصه. تما هذاك الراجل نقدو. دابا هذا السي كريمة اللي انت كتعرفيه، وانا متاكد مليار% على انك انت شعورك واحساسك ومشاكلك باقا ما بديتيهمش معاه، باقا يلاه كتفكي معاه مشاكل ديال المراة الاولى. دابا انا كنهضر معاك وتعصبت، ضربت لي هاد البلاصه، فهمت؟ حيت هادشي اللي كيمرضني انا. علاش انا غندخل عليها خاسره؟ علاش انا غنجي نعطي الفرصة لواحد يبدا يهضر معايا على مشاكله انا ما عنديش فيها تدخل؟ علاش؟ ما انت دابا ما انت من الخارجات، ما انت من المكسيات، ما انت من اللي شاريه الذهب، ما انت والو، خدامه انت، خدامه، خدامه، صافي. غيولي ال salaire ديالو يقسمو على ولده وانتي تعاونية، صافي. هو قلب على affaire. انت شوف، راه كتهضري مع بروفيسور، راه مقود على وجه الارض. راه شوف، راه انا خدمت عقلي، راه النواوي، راه عارفك انا خدامه ولا واخا، اقسم بالله تا خدامه، وانا عارف الراجل كيفاش كيفكر مزيان. يعني الاستاذة العظيمه، عمري قلبك بالله، الزبالة ما خدامش لك. خدامه لاله كريمة ولا ما خدامه؟ جاوبيني. الله تتكون خدامه هادي برا. جاوبيني كريم. خدامه وب salaire احسن مني. ناري يا الباشا، ناري يا الباشا، ناري يا الباشا، ناري يا الباشا، اش بغيتي عندنا؟ صافي صافي، سحيري ميري والمبادئ والمثاليه، وهي اللي ما فهمتنيش. وحقا والله تا غتخوري اكبر تخويره في حياتك، وانا قلت لك بحال هكا باش تسرى معاك. قسما بالله تا غتخوري تيا. يلا دوري وسيري قلبي على راسك بجهة اخرى. انا قلت لك دابا، قصدت نقول لك غتخوري، حيت هذا هو المفهوم الوحيد اللي خاصك تسمعيه انتيا. شي كاع ديك القراية ديالك وديك الفهامه ديالك وديك النباهه ديالك غيخورك هذا، صافي. غيولي صيفط النفقة الطن وراكب على ظهرك وساكن على ظهرك وكل شيء في سميتو. حال فمك البقرة. ما عرفت حتى انا، ما عرفتش حتى انا، ما عرفتش. قلت لك عرفت خدامه وما خاصك حتى خير، ومغرفتك جبدت لك واحد مسطي، عطيتيه فرصة وليتي كدوي معاه ووليتي تحلي ليه في المشاكل ديالو. تحلي المشاكل ديال والديك تي ما عندكش خوت؟ ملي تي باغا تحلي المشاكل، تحلي المشاكل، شوفي شي خوك مقود عليه مجوج، سيري سكنية ولا سيري دفعي ليه في appartement ولا سيري شري ليه طوموبيل ولا نقولوا حقا. جيت تمرضيني علاش؟ بحال ما علاش؟ علاش كتعطيو الفرصة اللي ما خاصهمش تعطاهم الفرصه؟ راه كنقول لك انا.